بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبي الأعزاء، وحشتوني كتير، وبقول لكم النهاردة بإذن الله بفضل الله جايبه لكم وصفة الاندومي. هعملها على ايدي، مش هعملها بالمكرونة والكلام اللي بعمله ده. انا هعمل عجينة على ايدي وهعمل الوصفة كلها على ايدي، وخليكم معايا ماشي يا حبايبي. عجينة كمان على ايدي، يعني انا عندي العجينة بس عجينة على ايدي لان هي عجينتها يبس. فين طبعا انا حتى هو كيلو الا ربع دقيق عشان مش عايز اكتر، لان انا هعملها على طول وهسويها على طول ماشي. والمقادير بتاعت الشوربه بتاعتها جنبي اهي، بس اما اعجن لكم العجينه الاول وخليكم معايا. طبعا هي بتتعمل على الايد وفي المكنه، بس انا بقى ايه لازم اعملها على ايدي عشان هي يابسه، عجينتها يابسه شويه، ما اعرفش اعملها في المكنه والكلام ده. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد كل العيال بيقولوا بسم الله الذي لا يضر مع اسم الشيء في الارض والسماء العليم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. كده يا حبايبي، هي طبعا عجينتها ايه، يعني مش عايزه تتلت قوي، لازم تكون يابسه كده عشان تعرفي تظبطيه. ايوه يا حبيبتي، اهو بدأنا نلم العجينه اهي. هنحط لها كمان تنسيمه ميه بسيطه عشان نلم العجينه في ايدنا كده اهو. يا ريت تبطلوا شراء الاندومي ده من الشارع بقى، لان احنا مش عارفين في ايه بالظبط. العجينه طبعا شويه ملح وميه، مش اكتر من كده. هوريكم الطريقه دلوقتي وهتعجبكم ومش هتتعبكم في حاجه اهي. انا قطعتها اهي، هفردها لكم بقى على ايدي، وبعدين هنحط التوابل بتاع الاندومي اهو. ادي البصل البودر اهو، وادي السبع بهارات، وادي الكركم، بحب الكركم عليه، وادي شويه ملح، مش هكتر الملح عشان اللي عاوز، وادي التوم البودر، وادي الكمون، وادي الفلفل الاسود، وادي البابريكا، كله اهو معاكم اهو. مش هحط توم كتير عشان اهي هتشم ريحته الوقت. صغيرين اهو يا حبايبي، احنا بنفردها اهو على الماكينه اهو. انا مش رابطه الماكينه، المفروض تتربط على طب ليه بس انا مش رابطاها اهي. بنفردها كده الاول وبعد اهي. ولازم تعملي كده ساعه ما تيجي اهي حبايبي اهو. وطبعا عندنا ميه الاندومي اهي بتغلي اهو زي اللي بيجي من بره بالظبط. بس في ولا تعمل اهو، هتحط على طول في الميه بتاعتك اهو، وهتشوفي بقى الحلاوه. احنا عاملين كتير يعني مش هنعمل ده كله اهو يا حبيبتي اهو. طبعا ما تجيش ناحيته خالص الا لما يغلي ويفور، عشان ده عجين ممكن يتعجن منه. سيبيه يغلي كده براحته. حطينا بصل بودر وكمون وشطه وبابريكا، كله حطيناه اهو. اندومي بحق وحقيقه ولا نطلع نشتري من بره، ولا نقول حاطين في ماده مش عارف ايه، مش عارف شنو اهو. انا طبعا ما بحبش ميته اكتر من كده. هتجوهم يا ريتكم معانا دلوقتي الاندومي بتاعنا يا جماعه اهو، نازل واحده بوحدتها وما شاء الله اهو 10 دقايق ما شاء الله، وطوله زي ما بيجي من بره اهو. ولا تقعدي تنشفي ولا تتعبي نفسك، اعملي على طول الميه بتاعتك ونزلي وشيلي اهو. وان عجبتكم بقى الوصفه ما تنسوش بقى اللايك والشير، وتدعمونا يا حبايبي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.